إصلاحات منتظرة. بين من يرى أنها تأخرت كثيرا ومن رأى أنها كسراب بقيع، أعلنت حكومة الوفاق الوطني ومصرف ليبيا المركزي ومجلس الدولة مؤخرا عن إصلاحات اقتصادية طال انتظارها كثيرا، وفي حين استبشر كثير من المواطنين في بلادنا خيرا بهذه الإصلاحات كونها تحل معاناتهم، إلا أن آخرين رأوا أنها لن تدوم وأن المواطنين لن يروا منها إلا رفع سعر المحروقات والاكتواء بلهيب أسعارها، بعد أن حدد واضعو برنامج الإصلاحات سعر اللتر منها بربع الدينار. فهل ستشمل الإصلاحات إصلاح الفساد في المصرف المركزي والمصارف التجارية التي يقتات رؤساء ومدراء معظمها على الرشاوي الاعتمادات؟ وهل ستسهم تلك الإصلاحات في تحسين الاقتصاد والحفاظ على استقراره سنوات طويلة بعد أن عانى انهيار سحق بالطبقة الوسطى في البلاد وزاد الفقراء فقرا؟ وهل ستنهي الإصلاحات وجود فرع آخر للمصرف المركزي شرق البلاد، مصرف لا هم له إلا طباعة مزيد من العملة في روسيا؟ ثم هل بإمكان الإصلاحات المنتظرة كبح جماح التضخم في البلاد وتخفيض الإنفاق الحكومي وتطوير الجهاز المصرفي وتقليص العاملين في السلك الدبلوماسي؟